السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا باشمهندسين، يا رب تكونوا بخير. النهارده هنبدأ أول توتوريال في ال Heavy Construction Methods. التوتوريال ده تبع الليكتشر بتاع ال Earthwork Planning. تمام. أول حاجة عشان I know most of you won't watch this video to the very end. ال assignment احنا هنحل النهارده إن شاء الله questions 2 and 5. الباقي هيبقى assignment هتتسلم إن شاء الله يوم الأحد آخر وقت by 6 p.m. و submission هيبقى via Google Classroom بس. بليز محدش يبعت لي حاجة ولا على الواتساب ولا على الفيسبوك ولا على الايميل because stuff gets lost ومش بعرف اتابع كويس كل ده. فياريت نلتزم ان احنا نسلم كل حاجة على الجوجل كلاس روم بس. تمام. نبدأ التوتوريال. اول حاجة هنا اولا السلايدز دي والكام سلايد اللي بعديها هي من lectures اصلا دكتور هشام lectures من السنة اللي فاتت. طيب احنا بنيجي نبدأ الاكسكافيشن بتاعنا السويل او ان كان الماتيريال اللي انا هحفرها. بيحصل changes في الكاركترستيك بتاعت السويل دي. ليه؟ انا اول حاجة لما بيكون السويل في مكانها بيبقى اسمها بانك سويل وبتتقاس بالبانك كيوبيك متر او بانك كيوبيك يارد. لما باجي احفرها وانقلها على تراكس او سكريبرز او دوزرز ايا كانت الطريقة اللي انا هنقلها بيها، طبيعي لما ابدا احرك السويل في air particles بتدخل between السويل particles دي. تمام. فدي بيبقى فالسويل بتاعتي بتنفش فبنسميها loose soil وبتتقاس باللوس كيوبيك مترز او اللوس كيوبيك ياردز. تمام. فطبيعي ان انا السويل بتاعتي دي بتكبر فالدنسيتي بتاعتها بتبقى اقل من الدنسيتي بتاعت البانك سويل. تمام. طيب لما باجي لو انا هستخدم نفس السويل اللي انا حفرتها استخدمتها في الردم وبعد كده عملت لها كومباكشن، السويل اللي انا حفرتها دي مش طبيعي الدنسيتي بتاعتها تقل، قصدي تزيد، الدنسيتي بتاعتها تزيد والفوليوم بتاعها يقل، يبقى هي دي بنسميها compacted soil وبتتقاس بالcompacted cubic meters او compacted cubic yard. طيب ال changes in characteristics دي بنقيسها ازاي؟ في عندنا حاجة اسمها السويل فاكتور. السويل فاكتور ده بيقيس انتفاش الفوليوم من البانك سويل لللوس سويل. تمام. دي measures the percentage that the volume will increase in the percentage that the soil will increase in volume when excavated. طيب عندنا example هنا واخدين الدنسيتي بتاعت البانك سويل واخدين الدنسيتي بتاعت البانك سويل وواخدين الدنسيتي بتاعت اللوس سويل. تمام. طبيعي ان الدنسيتي بتاعت البانك اعلى من الدنسيتي بتاعت اللوس عشان اللوس دخل فيها air particles زيادة. تمام. وبناخد الدنسيتي بتاعت الcompacted over الدنسيتي بتاعت اللوس minus 1 ونضربها في 100 عشان percentage equals 40%. يبقى احنا عندنا this soil will swell by 40% لما تبقى loose. طيب same في الشرينكج احنا عندنا بنقيس ال decrease in the volume لما السويل دي يحصل لها compaction. طب احنا بنقيس ال decrease دي بناخد ال compacted relative للloose ولا compacted relative للبانك؟ لا انا باخد ال compacted relative للبانك. تمام. ليه؟ لان انا لما بشتغل في البروجكت بتاعي عندي a certain amount of soil which I will excavate ان انا هعمل لها cutting، هستخدم نفس السويل دي واعمل بيها filling. ده الاسامبشن اللي احنا ماشيين بيه في التوتوريال ده عامه يعني. فانا عايز اعرف الكوانتيتيز اللي انا هعمل لها excavation دي هتكفيني قد ايه في الفيلنج. مش هقعد بقى احولها لللوس وبعد كده احول اللوس تاني للكومباكتد، لا انا هاخدها بمره واحده. هناخد شوف الفوليوم ديكريز ده من البانك سويل للكومباكتد. تمام. يبقى احنا بنقيس ده ريلاتيف لده مش ده من ده لده. تمام. فدي بتبقى ايه؟ بناخد البانك density over compacted density من البانك density over compacted density minus 1 times 100%. برضه طلعنا كبرسنتج. طيب نفس الشرينكج فاكتور والسويل فاكتور ممكن اطلعهم بحاجه اسمها لود فاكتور او الشرينكج فاكتور. بدل ما هتبقى percentage هتبقى decimal number. تمام. هتساوي ايه؟ هتساوي loose density over bank density بالنسبه لللود فاكتور وهو 1 over 1
بلس السويل اللي هو percentage. تمام. طبعا percentage دي هتبقى decimal هنا. طيب الشرينكج فاكتور بيساوي ايه؟ بيساوي bank density over compacted density which equals 1 minus shrinkage. طيب احنا قلنا ان اللوز density بتبقى اقل من البانك density، وقلنا ان البانك density بتبقى اقل برضو من الcompacted density. طيب يبقى اللود فاكتور والشرينكج فاكتور بتوعي دول are they less than 1 ولا more than 1؟ هما less than 1. طيب ايه هي التايب اوف سويل الوحيد او type of material الوحيد اللي اجي لما اعمل لها cutting وبعد كده ارجع اعمل بيها filling تاني مش هترجع عمري ما هعرف اعمل لها compaction enough ان هي تبقى اصغر تاني، ان الدنسيتي بتاعتها تزيد؟ احنا هنا بنتكلم على الروك سويل، الروك بلاستد سويل. لما تيجي تعمل لها compaction عشان انت فجرت الروكس دي اكيد مش هتعرف تاني ان انت تعمل لها compaction بسهولة على الاقل، يعني ان انت تخليها تاني كدنسيتي وايز يعني اكبر من الروك لما قبل ما تعمل لها بلاستنج. يعني مش هتعرف تخلي الكومباكشن بتاعها، يعني احنا بصينا هنا على الدنسيتي بتاعت الروك كلوس وكبانك وككومباكتد، عمرك ما هتخلي كومباكتد اكبر من البانك، فبالتالي دي shrinkage فاكتور بتاعها دايما هيبقى اكبر من 1. تمام. طيب احنا دلوقتي عايزين نعمل سايت بلاننج، سايت لاي اوت بلاننج. طيب الصورة اللي انا بحفرها دي هحوشها ازاي؟ عندك two options. option 1 ان احنا نعمل لها storage كشكل hill، كشكل spoil pile عندك في السايت. تمام. بنعمل لها conical spoil pile في السايت. الكونيكال شيب ده شكل على شكل ايه؟ على شكل الكون. طيب الكون الفوليوم بتاعه بيتحسب ازاي؟ 1/3 times البيز اريا. البيز اريا بتاعتك اللي هي شكل ايه؟ شكل سيركل، ونضربها في الهايت. طيب السيركل بتاعتي دي بيبقى ليها diameter. تمام. الدايمتر ده انا عايز اعرف الدايمتر ده بيساوي ايه عشان اعمل سايت لاي اوت بلاننج، عشان ابقى عارف ان انا عندي this circle في السايت بالهايت بتاعها مش هتبقى available بالنسبه لي ان انا استخدمها في حاجه، فان انا هعمل عليها storage على السايت، فعايز اعرف الدايمتر ده بيساوي قد ايه تقريبا. طيب الدايمتر ده بيساوي ايه؟ هناخده من الرول هنا دي 7.64 times الفوليوم divided by tan r to the power of 1/3. r دي اللي هي ايه؟ r دي اللي هي angle of repose. يعني ايه يا جماعه الانجل of repose؟ الانجل of repose دي اللي هي الانجل at which I can store the soil من غير ما يحصل فيها انهيار. تمام. اقصى انجل اعرف اعمل عليها storage للسويل من غير ما يحصل انهيار في البايل بتاعتي دي. طيب ال h بتساوي كام؟ ال h بتساوي d diameter over 2 times tan r برضه. طيب السبويل بانكس ممكن اقدر، يعني احنا قلنا اول اوبشن ان احنا نعمل كونيكال سبويل بايل، نحاول نستور، يعني بنحوش السويل على شكل كونيكال سبويل بايل، او ان احنا نحوشها على شكل سبويل بانك. سبويل بانك ده بيبقى عباره عن ايه؟ بتبقى عباره عن ان انا ماشي بطول الحفر بتاعي بعمل بايل جنبيه. طب الكروس سكشن بتاعها ده شكله ايه؟ triangular shape. تمام. هو يعني هو طبعا مبيبقاش triangular shape بمعنى triangular shape بالsharp edges بتاعته، بس هو شكل triangle. تمام. فالترينجل كروس، يعني احنا دايما لو انا عايز اطلع فوليوم بتاع اي شكل زي ده باخد ايه؟ باخد الكروس سكشن تايمز اللينث. فالكروس سكشن هنا على شكل triangle بيساوي ايه؟ half of base times the height. تمام. طيب انا عايز اعرف البيس ده اصلا بيساوي ايه؟ البيس بيساوي 4 times the volume. الفوليوم ده اللي انا ببقى عارفه ممكن من كميات حفر انا طلعتها. تمام. يبقى 4 times v over ال L times tan r. برضه ال r هنا هي ال angle of repose to the power of half، والهايت بيساوي b times tan r over 2. طيب اصلا بقى يعني انا عرفت ان انا هطلع، انا عايزه اعمل الدايمنشن بتاع الستورج اريا بتاعتي. طيب انا اصلا هحفر كميات قد ايه؟ حفر الكميات دايما يا جماعه بيبقى على شكل، بناخد الكروس سكشن بتاع شكل الحفر اللي احنا هنحفره
تايمز اللينث اللي احنا هنحفر بيه. هناخد هنا cross section ده ونضربه تايمز اللينث. تمام، ده كده الفوليوم بتاع ال quantities of excavation. طيب هنا انا عامل سند لجوانب الحفر، فبالتالي مش لازم احفر على السلوب لان انا عامل سند لجوانب الحفر. فالكروس سكشن بتاعي شكله ايه؟ شكله triangular، فبناخد التريانجلر شيب ده تايمز ال. هنا انا عامل سند لجوانب عامل الحفر على سلوب، فبالتالي بناخد الشكل ده اللي هو على شكل الترابيزيوم ونضربه في ال. تمام. طيب احنا دلوقتي هنبدأ في الاساينمنت. فنبدأ مع question 2. طيب question 2 هتلاقيه مديك الدايجرام ده. معلش هنخرج نقرا بس الاساينمنت. Question 2. The figure below اللي هو ده shows the mass diagram from a stretch of a road. وهنassume the economic haul distance for dozers and scrapers is 200 meters and 800 meters respectively. وأول حاجة هيطلبها منك إن أنت ترسم ال balance line for the dozers and scrapers. طيب الدايجرام اللي قدامي ده أصلا معناه إيه؟ عندك على الأكس axis هنا each one of these points represents a station. Well, distance between every single station is 100 meters. فأنا between station 0 and 1 في عندي 100 meters, 1 and 2 100 meters وهكذا. طيب على الواي اكسس ده بيقيس ايه؟ الواي اكسس ده بيقيس الكوميوليتيف بتاع الكاتنج والفيلنج كوانتيتيز. يعني ايه؟ شايفين طول ما الكيرف بتنزل انا كده انا بعمل فيلنج. تمام، فانا هنا بردم. طول ما الكيرف بتطلع يبقى انا بعمل كاتنج، كل ده انا بحفر. تمام، ابدا انزل تاني انا كده بعمل فيلنج. تمام. طيب يعني ايه؟ يعني انا لو جيت هنا ان انا هبدا من هنا، انا كده هبدا احفر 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 اوصل لحد هنا، يبقى انا كده حفرت 700 900 بي سي ام. ده لو انا ببص على ده من بدايتي، هعتبر انتي ستيشن 0. تمام، يبقى انا كده حفرت 7900 بي سي ام. تمام، من اول البوينت دي كده انا الكيرف بتاعي بتنزل، يبقى انا بعمل ايه؟ باخد ال 7900 بي سي ام دول ابدا اردم بيهم الكوانتيتيز اللي جايه دي. تمام، ردمت لحد ما الكوميوليتيف كوانتيتيز اوف سويل اللي بقت معايا بقت ايكوالز 2700 بي سي ام. تمام، يبقى انا بقى معايا كسيربلس 2700 بي سي ام. طيب انا هنا عملت ايه؟ انا هنا اصلا بدات من ستيشن 0، انا بردم اصلا، فطبيعي انا مش همشي كده، انا هبدا من هنا مثلا، ابدا احفر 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 وبعد كده ابدا اردم في الحته دي. تمام، يبقى انا هنا خد بالك هو اسلوب بيطلع يعني، فانت بتحفر من هنا تودي هنا، تحفر من هنا تودي هنا وهكذا. طيب ده الماس وول دايجرام اللي قدامنا، الماس وول دايجرام اللي قدامنا. طيب هنبدا نرسم البالانس لاينز بتوع الدوزرز وسكريبرز. طيب احنا كنا قرينا في السؤال ان البالانس الايكونوميك ديستانس بتاعت الدوزرز equals 200 meters. يعني ايه؟ يعني انا لو عندي 2 stations هحفر ما بينهم وردم يعني بعمل cutting وفيلنج، والديستانس between these two stations is above 200 meters، يبقى انا it's no longer economic for me to hire a dozer. It will be better to hire a scraper or to hire a truck. يبقى انا اي distance اعلى من 200 meters مش هجيب دوزر، لا هجيب scraper. طب اي distance اعلى من 800 meters مش هجيب scraper، هجيب truck. هيبقى ساعتها التراك بالنسبه لي اوفر من السكريبر. تمام، فاحنا هنا دايما بتبدا ترسم بالانس لاين ستاتيك، تيجي من عند بيك وتحسب من عندها مثلا احنا قلنا 200 متر، فشوف 100 متر من هنا و100 متر من هنا، يبقى احنا بنتكلم على ستيشنز 12 وستيشن 14. تمام، ده كده في عندنا هنا دوزر. طيب هنيجي هنا عند البيك بتاعت البايل دي وهناخد في هنا عندنا دوزر هنا هيتحرك من ستيشن 2 لستيشن 4. طيب السكريبرز بقى هتبدأ منين؟ احنا عايزين 800 متر، عد 400 متر من هنا 1 2 3
تمام. هنا مش تبقى مش هنعد 4 مترز بالظبط، 400 مترز بالظبط. ليه؟ لان انت لو بصيت هنا هتلاقي ان انت عشان تجيب ال 5000 دي وال 5000 دي هيبقى عندك ستيشنز اكتر هنا. تمام. فاحنا عندنا هيبقى فيه 1 2 3 4 5 6 7 800 مترز. في عندنا هنا 800 مترز. فاحنا عندنا سكريبر هيتحرك من ستيشن 10 لستيشن 18. تمام. طيب وفي عندنا سكريبر تاني هيجي from station 0 to station 7. مش 800 مترز بالظبط، بس هي انا لو عديتها it's no longer balanced. يعني انا لو وصلت لحد 800 لا كده ده ما بقاش اسمه balance line، ان انا الكوانتيتيز بتاعت الكاتنج هتبقى اعلى من الكوانتيتيز بتاعت الفيلنج. انا عايز ابقى عندي سكريبر between 2 points، الكاتنج يبقى قد الفيلنج. هنا الكاتنج يبقى قد الفيلنج. تمام. طيب التروكس بتاعتي هتبدأ تشتغل هنا صح. فين البالانس لاين بتاعي؟ البالانس لاين هاخده من ال 2700 دي لحد ال 2700 اللي قدامها، عشان يبقى احنا عندنا هنا دوزر ودوزر سكريبر وسكريبر. التروكس هتيجي فين؟ التروكس هتيجي هنا من اول ال 2700 دي لحد ال 2700 اللي قدامها عشان يبقى بالانس لاين. تمام. طيب وبقيه الكوانتيتيز دي، يعني انا عندي 2700 هنا سيربلس، عملت كاتنج ليهم ومفيش فيلنج هنعمله، يبقى احنا برضو في تروكس هتشيلهم. بس التروكس دي هتاخد الكوانتيتيز دي وتوديها فين؟ مفيش فيلنج خلاص في السايت، يبقى تاخدهم اوتسايد ذا سايت وترميهم بره السايت. تمام. طيب what are the total double I question 2 what are the total hull quantities in BCM for the dozers scrapers trucks. تمام. التوتال هول كوانتيتيز دي بنحسبها ازاي؟ بتاخدها من اعلى بوينت للبالانس لاين بتاعتك، يعني من 4500 للبالانس لاين هنا. فاحنا عندنا هنا في الدوزر ده في عندنا 500 بي سي ام. طيب الدوزر التاني من 7900 ل 7500 يبقى في هنا 400 بي سي ام. يبقى التوتال كوانتيتيز بتاعت الدوزر بتساوي كام؟ 4500 minus 4000 و 7900 minus 7500 equals 900 بي سي ام. في 500 هنا و 400 هنا تساوي 900. تمام. نفس الكلام for scrapers، بتبدأ تاخد من هنا لهنا، هي دي الكوانتيتيز اللي هم عملوا لها هول. تمام. من هنا لهنا. تمام. فالكوانتيتيز بتاعتي بتساوي كام في السكريبرز؟ سكريبرز هتساوي ال 4000 هتساوي ال 7500 minus ال 5000 و ال 4000 minus الزيرو اللي هي 4000. تمام. هتديك 6500 بي سي ام. تروكس نفس الكلام، تروكس هتاخد من اول هنا لحد هنا. تمام. لكن كمان في الكوانتيتيز اللي احنا قلنا عليها هتطلع بره السايت، فبالتالي تروكس هتاخد قد ايه؟ هتاخد ال 2700 minus ال 5000، يعني عندنا equals 2300 بي سي ام. وكمان عندنا 2700 اللي هم السيربلس هتاخدهم تطلعهم بره السايت. يبقى inside the site الهول بتاع التروكس equals 2300 بي سي ام، و outside the site quantities equals 2700 بي سي ام هتاخدهم تطلعهم بره السايت. طيب triple I does this project require borrow or waste؟ يعني انا عندي quantities عايز اعمل لها filling والسويل اللي انا حفرتها مش هتكفيني، فانا هحتاج اعمل borrow، ولا انا اصلا عملت cutting اكتر من الفيلنج فهيبقى عندي waste؟ احنا اتفقنا اصلا عندنا waste من الكويستشن اللي فات ب 2700. تمام. طيب between stations 9 and 11 are we cutting or filling؟ what is the total volume of the cut or fill between these two stations؟ طيب شوف كده station 9 station 9 هنا. تمام. هطلع بخط اشوف البوينت اللي قدامها 2500. طيب 9 و 11 انا عندي السلوب ده بيزيد صح؟ السلوب ده بوزيتيف، يبقى انا عندي مش السلوب بيزيد سوري، يعني السلوب اصلا بوزيتيف، الكيرف بتاعه. تمام. فانا عندي between 9 and 11 انا بعمل cutting. تمام. عايز يعرف التوتال فوليوم اوف ذا كات وفي دي هنا قد ايه؟ ناخد ال 6800 ماينس ال 2500. ال 6800 عند ستيشن 11 ماينس 2500 عند ستيشن 9، يبقى هي دي التوتال كاتنج كوانتيتي بتاعتي 4300 بي سي ام. اوكي.
طيب هنبدأ ب question 5. question 5 لو رحنا بصينا عليه في الassignment. طيب في question 5 هو طالب منك ايه؟ بيقولك complete the earthwork calculation sheet shown here لو في آخر ال assignment and plot the resulting mass diagram. تمام؟ وبعد كده هيقولك assume economic haul distance for dozers is 125 meters. واللي يهمنا دلوقتي عشان نروح على اكسل شيت هو بيقولك divide CCM اللي هي compact cubic meters by 0.9 to convert to BCM. هنشوف نستخدمها ازاي في الاكسل شيت هنا. طيب ده هنا كده التيبل الجيفن ليك في الاساينمنت. مديك ايه؟ مديك stations وكل station between distance between every station is 25 meters زي ما هو باين عندك هنا. ومديك ال end area cut وال end area fill between يعني عند station 0 ال end area cut بتساوي 0. تمام؟ عند تاني station ال end area cut بتساوي 53.88. تمام؟ same for end area fill. وطالب منك تحسب ال volume of cut وال volume of fill. وبعد كده مديك حاجة اسمها strip cut وال strip fill وال total cut وال total fill ومطلوب منك تحسب برضو ال adjusted total fill. انت هنا تبقى حولت من ال CCM لل BCM وال algebraic sum وبعد كده تحسب المسؤول. هنشوف كل واحدة من دول تحسب ازاي. طيب اول حاجة ال volume of cut بنحسبه ازاي؟ ال volume of cut انت بتاخد ال average between the two areas between the two stations اللي انت هتحفر ما بينهم. يعني انا هعمل cutting between station، يعني لو احنا هنمشي على الارقام بتاعت اكسل شيت هنا 9 و 10. تمام؟ اول ستيشن تاني ستيشن، يبقى انت بتاخد الافريج بتاع two areas وتضربهم في اللانث between them. طب اللانث between them يساوي كام؟ يساوي 25 meters. وعندك الاريا دي والاريا دي بنجيب الافريج بتاعهم ازاي؟ بناخد area plus area over 2. تمام؟ نضربها في ال 25 متر اللي هي distance between the two stations. تمام؟ يبقى احنا بنتكلم على volume of cut. هناخد this area، معلش احنا هنسيب اول سطر ونشتغل تاني سطر عشان نمشي على الاكسل على طول. ده plus ده. تمام؟ ونقسم على 2 ونضرب في 25 متر. تمام؟ يبقى انا عند تاني ستيشن التوتال فوليوم اوف كات هيساوي كام؟ هيساوي 674 بي سي ام. طبعا عند اول ستيشن التوتال فوليوم اوف كات هيبقى يساوي كام؟ صفر، عشان انت لسه محفرتش حاجه. التوتال فوليوم اوف كات عند اول ستيشن هيساوي كام؟ صفر. تمام؟ طيب بما اننا على اكسل هناخد نفس الرول دي ونطبقها على كل اللي تحتيها. طيب التوتال فوليوم اوف فيل هيساوي كام؟ هناخد الافريج بتاع two areas بتوع الفيل divided by 2 ونضربها في الدقيق، نضربها في 25 meters. تمام؟ هنا هيبقى 0. ليه؟ لان انا عندي 0 و 0 في الاند اريا بتاعت 9 و 10. تمام؟ هما اول 2 stations عندي الاند اريا بتاعت الفيل بتاعهم صفر، فاصلا مفيش فيلنج هنا. طيب لما ننزل كده تحت هنبدأ نطلع ال filling quantities في بقية الستيشنز. تمام؟ طيب ايه الستريب كات وستريب فيل دي؟ الستريب دي بنبقى توب سويل، بتبقى التوب سويل بالنسبة لك ما بتبقاش مناسبة ولا ان انت تستخدمها في الفيلنج بعد. يعني التوب سويل دي بنشيلها عشان ما بتبقاش مناسبة بالنسبة لي في الكاتنج والفيلنج. طيب لو انا باجي بعد كده بعمل حاجه اسمها توتال كات والتوتال فيل. التوتال كات دي بتساوي كام؟ التوتال كات بتساوي الفوليوم اوف كاتنج ماينس الستريب كات. تمام؟ بناخد الفوليوم اوف كاتنج ماينس الستريب كات. طيب التوتال فيل بيساوي الفوليوم اوف فيل
ده بقى بنعمل addition للستريب بتاعة الفيل. ليه؟ انت لما جيت شلت التوب سويل، احنا ليه عملنا كده في دي ودي؟ انت لما جيت شلت التوب سويل في الكاتنج، يعني انت كان عندك quantity وبعد كده شلت من عليها التوب سويل، وبعد كده هتعمل الكاتنج للكوانتيتي دي. الكاتنج كوانتيتي بتاعتك دي قلت ولا زادت؟ قلت، لان انت شلت التوب سويل اصلا. طب لما تيجي تعمل فيلنج، الفيلنج بتاعك هيزيد ولا هيقل؟ هيزيد، لان انت شلت التوب سويل. تمام. فعشان كده بنعمل في التوتال فيل لما بنيجي نعمل له ادجستمنت بنعمل له اديشن، ولما بنيجي نعمل adjustment للتوتال كات بنعمل subtraction للتوب سويل. تمام. طيب بعد كده بنعمل حاجه اسمها، لو انت اخدت بالك هتلاقي ان التوتال فيل احنا شغالين هنا بالسي سي ام. تمام. طب انا عايز اعمل له adjustment عشان اشوف التوتال كات ماينس توتال فيل، ولازم هما الاتنين يكونوا بي سي ام عشان اعرف اعمل comparison ليهم مع بعض، فبعمل adjustment للفيل. طيب الادجستمنت دي بنعملها ازاي؟ احنا قلنا بنعمل سي سي ام لبي سي ام، هنعمل divide by قد ايه بقى؟ by 0.9. divide by 0.9. تمام. طيب والالجبريك سم، الالجبريك سم ده بيساوي، انا عندي في كل ستيشن في كاتنج وفيلنج، انا عايز اعرف في الستيشن دي التوتال بتاعها هيبقى كاتنج ولا فيلنج. يبقى انا باخد التوتال كات ماينس الادجستد توتال فيل عشان يبقى بي سي ام وبي سي ام مع بعض. تمام. طيب الماس اوردينت بتاعي بقى بيساوي ايه؟ الماس اوردينت هو الكوميوتيف بتاع الالجبريك سم اللي احنا هنا. يعني احنا عايزين نقول، يعني انا في ستيشن 0 لسه مفيش حاجه، في ستيشن 1 عملت كاتنج ب 612 بي سي ام، بعد كده في ستيشن 2 كاتنج 3000 بي سي ام، بعد كده هنا 7000 بي سي ام. طب الكوميوليتيف بتاعي ايه؟ هنا كاتنج كاتنج كاتنج، بعد كده بدات اعمل فيلنج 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 فيلنج. طب الكوميوليتيف بتاعي كام عشان ارسم ماس اوردينت دايجرام بتاعي؟ الكوميوليتيف بتاعي بيساوي ايه؟ هو بيساوي، يعني هناخد ده بيساوي دي. تمام. طب الكوميوليتيف بتاعي هيساوي ايه ساعتها؟ هيساوي ده بلس ده. مظبوط. طيب الكوميوليتيف بتاعي هيساوي كام؟ هيساوي ده بلس ده. بس في كده حاجه غلط. بلس ده. ماشي. انا كده بجمع كوميوليتيف. هنمشي بالرول دي لحد تحت كده. تمام. كده انا وصلت لاخر سطر. اخر سطر مديني الكوميوليتيف بتاعي بيساوي 6188 بي سي ام. يبقى انا كده البروجكت ده surplus ولا ويست؟ positive. يعني انا عملت cutting زياده ما استخدمتوش في الفيلنج، يبقى انا كده عندي surplus في البروجكت ده، والبروجكت ده كده عندي كميات زياده. طيب دلوقتي انا عايز ارسم الماس اوردينت دايجرام بتاعي. الماس اوردينت دايجرام بيترسم باستخدام ايه؟ باستخدام الستيشنز والكوميوليتيف اللي انا طلعته هنا اهو. تمام. هيطلع لي الشارت ده. تمام. نيجي نبص كده على الشارت هنا، هنلاقي ان انا يعني هنعتبر ان دي اول ستيشن عندنا. اول ستيشن بدات اعمل cutting لحد هنا، لحد ستيشن 7 بدات اعمل filling ستوب بي ال. هنا وصلت للبالانس بتاعي بقى خلاص الكاتنج قد الفيلنج. ببدا اعمل فيلنج، مبقاش عندي كوانتيتيز اعمل لها يعني بدات اعمل فيلنج هنا، ولو انا بصيت على الستيشنز اللي قبليها مش هيغطوا الفيلنج ده، فببدا اخد من الستيشنز ده هنا انا بعمل لها كاتنج واعمل بيها فيلنج هنا. تمام. وهنا عندي دول زياده. طيب نبدا نرجع تاني للباوربوينت برزنتيشن ونحل بقيه الكويشن. طيب is this project waste or borrow؟ قلنا خلاص project ده waste. تمام. السؤال اللي بعدي what are the whole quantities for dozers and scrapers؟ تمام. احنا كنا عرفنا ان ال balance line ان ال economic distance for the dozers is 125 meters. تمام. فاحنا هنرسم balance line بتاع الدوزر 125 meters، يعني كام ستيشن؟ يعني 5 stations، كل ستيشن 25 meters. عندنا 1 2 3 4 وجزء من هنا وجزء من هنا، يعني تقريبا 5 stations. تمام. فده البالانس لاين بتاع الدوزر.
طيب وهنيجي هنا في الناحية التانية 1 2 3 4 وجزء من هنا وجزء من هنا. اتفقنا عشان يبقى فيه بالانس هيبقى ده البالانس لاين بتاع الدوزر ده. تمام. والسكريبر هياخد من هنا لهنا، والجزء ده ويست هيجي برضو سكريبر او تراك ايا كان، في تراك يعني تاخد الكوانتيتيز دي تطلعها بره السايت عشان احنا لازم نوديها مقلب او حاجه، فالتراكس هي اللي هتاخد الكوانتيتيز دي. تمام. فرسمنا البالانس لاينز، فهو عايز يعرف ايه هي الهول كوانتيتيز بتاعت الدوزرز. اتفقنا الهول كوانتيتي بتتحسب من اعلى نقطه للبالانس لاين، فاعلى نقطه هنا بتساوي 35,957 بي سي ام، والدوزر البالانس لاين بتاعه عند 15,000 بي سي ام، يبقى التوتال كوانتيتيز بتاعت الدوزر بتساوي كام؟ بتساوي ده ماينس ده. تمام. التوتال كوانتيتيز بتاعت الدوزر بتساوي 35,957 minus 15,000 بلس الكوانتيتيز اللي الدوزر هيحفرها هنا، اللي هي اللي هينقلها هنا، اللي هي 8,216 بي سي ام. تمام. وانا بس عشان يبقى كلامي واضح، الدوزر مش بيحفر، الدوزر بيعمل بيزق كوانتيتيز بتاعت السويل من ناحية لناحية، لكن هو مش بيحفر، مش زي الاكسكافيتر يعني. طيب السكرابر هياخد من اول ستيشن دي لحد الستيشن دي. تمام. الكوانتيتيز بتاعته بتساوي ايه؟ بتساوي الديفرنس بين الدوزر والسكريبر، يعني من 15,000 للزيرو، يعني التوتال كوانتيتيز بتاعت السكريبر بتساوي 15,000 بي سي ام. بعد كده عايزين نعرف what are the average hole distances for the dozers and scrapers. يعني ايه يا شباب؟ يعني انتم عندكم هنا الدوزر لو احنا بنبص على البالانس لاين هو بيتحرك من تقريبا يعني ستيشن 4 لحد ستيشن 9. تمام. هل هو continuously بيتحرك من هنا لهنا، ولا at some point هو بدأ هنا ومشي كده، بعد كده بدأ من هنا ومشي كده، كده بدأ من هنا ومشي كده؟ يبقى احنا الديستنسز دي من الاول بيبدأ بديستنسز صغيرة لحد ما يوصل لديستنسز كبيرة. تمام. فاحنا عايزين نجيب الافريج بتاع كل المسافات اللي هو بيمشيها. بنجيبها ازاي؟ ناخد 2/3 من البالانس لاين نفسه. تمام. وبنعتبر ان هو ده الافريج بتاعنا. يعني انت عندك هنا في ديستنس، وهنا في ديستنس، وهنا في ديستنس، وكل ما بتنزل تحت الديستنس دي بتكبر، فاحنا بنعتبر ان التلتين بتوع ده هو الافريج ديستنس بتاعت الدوزر. تمام. ف 2 over 3 times ال 125 meters اللي هم عند البالانس لاين، يبقى الافريج ديستنس بتاع هول 1 equals 83.3 meters. تمام. طيب هول 2 بتاعت الدوزر الافريج ديستنس بتاعتها كام؟ احنا عندنا كام ستيشن؟ 1 2 3 4 ستيشنز، يعني 100 meters بلس حته صغيره من هنا وحته هنا صغيره، يعني تقريبا 110 meters. يبقى هناخد تلتينها equals 73.3 meters. تمام. سكريبر بقى، سكريبر الافريج ديستنس بتاعته كام؟ انت عندك خط هنا وعندك خط هنا، هتاخد الافريج بين بتاع الاتنين دول، لان هنا ده واخد شكل ترابيزيوم اكتر، يعني هنا واخد بالك شكل البال شيب ده، لكن هنا احنا واخدين شكل ترابيزيوم اكتر. فا اتس اوكي ان احنا ناخد الديستنس دي بلس الديستنس دي ونقسمها على اتنين، ده هيديك افريج كويس. فبناخد 125 meters بلس الديستنس بتاعت سكريبر ماشي كام؟ ستيشن 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تقريبا 10 stations، كل ستيشن 25 meters، يعني تقريبا 225 meters، بس في حتة صغيرة مش موجودة هنا، فيعني تقريبا 220 meters. يبقى 125 plus 220 meters divided by 2 equals 172.5 meters. وبكده نبقى احنا وصلنا لاخر التوتوريال ده النهارده. ان شاء الله هنزل لكم الاسايمنت، المفروض تكون نزلت خلاص، فهنحل الاسايمنت وهنزل الموديل انسر، وبعد ما الموديل انسر ينزل ان شاء الله او عندكم اي سؤال اكتبوه لي في الكومنتس وهبقى ارد عليه، وربنا معاكم ان شاء الله.